السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم الزراعة على اليوتيوب. ان شاء الله النهاردة حلقتنا هتكلم فيها عن علف اخضر ممكن زراعته في المنزل او الحديقة، يستخدم كغذاء للطيور وجميع الحيوانات. العلف ده بيسمى في مصر الدراوة السكري او الدراوة السعودي. في بعض الاماكن بيسمى نبتة نجران، بيطلق عليها اسماء كتيرة، فانا ياريت تساعدونا. النبتة دي موجودة في الجزائر لكن انا ما اعرفش اسمها صراحة. يا ريت متابعينا من الجزائر وبقية الدول العربية يقولوا لنا اسم النبتة دي بيطلق عليها ايه. النبتة دي هي مش حشيشة الفيل، هي شبهها طبعا. بتتكاثر عن طريق البذور. عملنا لها فيديو السنة اللي فاتت زراعتها في الحديقة، وان شاء الله هنتعرف دلوقتي على طريقة زراعتها في المنزل للناس اللي هي حابة تزرعها في المنزل. طريقة زراعتها في المنزل طبعا هي بتبتدي في موعد الزراعة بيكون في فصل الصيف، يعني بداية فصل الصيف، يعني شهر 3 و4 و5، لكن نبتعد على 6 و7. طبعا خليط التربة لو هنزرعها هتكون 2 تربة زراعية او بوتموس، هيكون 1 رمل، وهيكون كمان نصف بالظبط كومبوست او سماد بلدي. هيتم طبعا نسر البذور، وبعد كده هيتم تغطيتها وهيتم ريها. هنروي كل يومين لغاية ما تبدأ تنبت. هنمنع الري لغاية ما تنبت الورقتين الحقيقيتين، واحنا اتكلمنا ايه هما الورقتين الحقيقيتين في الحلقات اللي هي السابقة. بعد كده هيتم بعد 15 يوم او بعد انبات الورقتين الحقيقيتين هيتم اضافة سماد، سواء سماد NPK او سماد اللي هو خلطة الخميرة والعسل. وان شاء الله هنتكلم في فيديو مفصل عن موضوع الخميرة والعسل لانه مهم، وفي حاجات كتيرة ان شاء الله هنتكلم عليها بخصوصه. بعد كده هيتم، هو بيحب الري، يعني كل ما تروي فيه كل يعني ايه، مش من النباتات اللي هي بنقول عطش عطش عطش، لا هو من نباتات لانه بناخد من الاوراق. بيحب الري. طبعا لو هتسمد NPK سمد سماد متعادل، ده ولا ثمرة ولا تزهير غير الاوراق زي ما حضراتكم شايفين. بيحب الري زي ما اتكلمنا، يعني الري يبقى مفيش تعطيش فيه خالص غير في بداية نموه لغاية ما ينبت الورقتين الحقيقيتين. محتاج شمس، يعني زراعته في الظل بتكون بينبت كل حاجة، بس بتكون الأغصان ضعيفة وبتميل مننا، فلازم يتم تعريضه للشمس. ده بخصوص اللي هو الإنبات والري والتسميد. طبعا وقت الحش هيتم الحش بعد 30 يوم بالظبط، سواء حجمه في المنزل بقي 30 سنتي او زاد عن 50 سنتي كده بالظبط. هيتم الحش مثلا، انا دلوقتي هقول لكم طريقه الحش هتبقى ازاي، هجرب معاكم في الحش. يلا نشوف. طبعا وقت الحش ما ينفعش نيجي على الارض كده بالظبط ويتم الحش كده، مش هينبت تاني. وقت الحش هنترك من طوله او نترك من الساق من الاسفل من 10 ل 15 سم، والطول ده بيزيد كل ما بدأنا في مثلا في الحشة الثانية بيزيد الثالثة، بحيث ان احنا نوصل ايه الهدف من الموضوع ده، ان احنا نوصل للتوريق عشان يبدأ ينبت مرة اخرى. يعني زي ما حضراتكم شايفين امامكم، زي ما حضراتكم شايفين بعد لما نحش من التوريق هنا هيتم انبات مرة اخرى. لما نحش من الاخر هيموت خالص النبات، مش هينبت مرة تانية. فده اللي بنتكلم عليه بخصوص الحش. يتم قطفه ومش تروي في نفس اليوم، تستنى لغاية ما يبدأ ينبت بعديه بيوم او 2 وبعديها تروي. ده بخصوص الري وقت الحش. اما طالما انت زارعه اروي، لكن الري ما يكونش زيادة عن اللزوم او يكون فيه تعطيش. ده بخصوص اللي هو الدراوة السعودي زي ما حضراتكم شايفين. طبعا بيبقى ليه تجاوي بيتم اخذها في نهاية ال6 حشات، بتبقى شراميخ لونها جميل كده. ان شاء الله هنعمل لكم فيديو عنها بالتفصيل باذن الله. ده بخصوص زراعتها في المنزل او الحديقة. اتمنى تشاهدوا الفيديو، هضع لكم الرابط لزراعته في الحديقة السنة اللي فاتت. عملنا فيديو بسيط طريقة الزراعة يعني. حابب اهم حاجة ما تنسوش، اهم حاجة اتمنى كل واحد يكتب اسمها في بلده عشان الكل يبقى عارفها، عشان اللي يحب يسأل عليها او اللي يحب يزرعها يبقى عارف اسمها ويقدر يوصل ليها.
في نهاية الحلقة أشكركم على حسن المشاهدة، وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.